اهلا بيكم في اغرب الحكايات، ومعاكم الهام لاشين. الحقيقه القصه بتاعتنا النهارده غريبه جدا وحزينه في نفس الوقت. النهايه على قد ما هي غريبه لكن كمان مش متوقعه اطلاقا. القصه النهارده بتاعتنا عن بنت اسمها ماريسا ويبر. ماريسا بنت عندها 38 سنه، عايشه مع مامتها وباباها في البيت بتاعهم، ما كانتش متجوزه ولا حاجه وعايشه معاهم في نفس البيت، وكانوا كلهم بيشتغلوا، يعني هي بتشتغل وباباها ومامتها كمان. كل واحد فيهم الصبح بينزل يروح الشغل بتاعه. يوم 26 اكتوبر سنة 2006 كان يوم طبيعي جدا، كلهم صحيوا الصبح وراحوا الشغل بتاعهم بعد ما فطروا وخلصوا الشغل ورجعوا على البيت تاني. الأم جهزت الغدا وحطته، مستنية ماريسا وباباها علشان يجوا يتغدوا. الأب وصل وجهز عشان يتغدى، لكن ماريسا جت والأم طلبت منها إن هي تطلع تغير وتنزل عشان تاكل. قالت لها إن هي مش تقدر تعمل كده وملهاش نفس خالص، وإن هي محتاجة بس إن هي تنام، ودخلت وقفلت عليها الباب. طبعا باباها ومامتها عارفين اللي فيها، لان هي كان عندها مشاكل نفسيه وكان عندها اكتئاب. معظم الوقت بتاخد مهدئات ومضادات للاكتئاب، ومعظم الوقت قاعده في اوضتها وقافله على نفسها. الام قالت ان هي هتسيبها براحتها، هي هتاخد وقتها وخلاص الموضوع ينتهي وترجع لطبيعتها تاني. تاني يوم صحيوا كالعاده برضه، حضرت الام الفطار وقعدت هي والاب علشان يفطروا، ونادت لماريسا. ماريسا ما ردتش عليها. الام قالت مفيش مشكله، يمكن تعبانه شويه وهتريح شويه زياده، وخرجت هي والاب علشان يروحوا الشغل بتاعهم. كل حاجه طبيعيه ومفيش اي مشكله خالص، لان هم متعودين منها على كده. جت الام تاني يوم برضو من الشغل وحضرت الغدا، وابتدت تنادي على ماريسا على اساس ان هي موجوده في البيت بقى. لقيتها ما بتردش عليها، فقالت برضو مفيش مشكله، ممكن تكون عملت زي اليوم اللي قبله. دخلت اوضتها وقفلت عليها ونامت، وعدت الليله عادي جدا برضو. تاني يوم بقى الام برضو نادت عليها عشان الفطار، لكن هي ما ردتش عليها. فالام راحت وخبطت عليها على الباب تشوف في ايه، ما ردتش عليها برضو. تفتح الباب لقيتها مش موجوده في الاوضه بتاعتها، والاوضه كالعاده زي ما هي متعوده دايما عليها مكركبه تماما، اكوام من الهدوم محطوطه وكل حاجه مبعتره في كل حته. الام متعوده على المنظر ده من ماريسا تماما، وخصوصا زي ما قلت ان هي عندها اكتئاب، بالتالي حكايه ان هي تنظف اوضتها دي مش وارد اطلاقا عندها. الام برضو ما ركزتش قوي في الموضوع، وقالت ان احتمال كبير ان هي تكون خرجت اليوم اللي قبله وباتت بره مع اصحابها وهتيجي ومفيش مشكله خالص. استنت لحد بالليل ورجعت من الشغل بتاعها هي والاب، ونادوا عليها تاني ما لقوهاش موجوده برضو. هنا بقى ابتدت الام تحس ان في حاجه مش طبيعيه وغريبه. دخلت الاوضه بتاعتها لقيت ان كل حاجه زي ما هي متعوده عليها، لكن في حاجه واحده بس لفتت نظر الام، ان الشنطه بتاعت ماريسا موجوده وفيها كل متعلقاتها، تليفون وفلوس وكل حاجه. فالام تاكدت هنا تماما انها لا يمكن تكون خرجت بره البيت، انها عمرها ما بتخرج من غير الحاجات دي ابدا. اول حاجه الام فكرت فيها ان هي تعملها انها تبلغ البوليس، لانها اعتقدت ان بنتها ممكن جدا تكون اتخطفت، خصوصا ان البنيه بتاعتها ضعيفه شويه. يعني ماريسا من النوع الرفيع، وزنها حوالي 50 كيلو وطولها حوالي 160 ويمكن اقل. فالام شافت ان عندها فرصه كبيره جدا ان اي حد يهجم عليها ويخطفها، وابتدى البوليس يجي ويحقق ويشوف فيه ايه. الحقيقه ضابط البوليس اول تعليق قاله على الاوضه لما دخل ان دي اوضه مش ممكن تكون ادميه تماما، لانه بيقول ان كومه الهدوم اللي محطوطه كانت اطول منه هو شخصيا، وكل حاجه مرميه في كل مكان، بس مش لاقيين دليل هي ممكن تكون موجوده فين. وقالوا ان هم هيدوروا ويعملوا ابحاث ويردوا على الام. الموضوع خد وقت كتير، من اول 6 اكتوبر لحد 9 نوفمبر، يعني حوالي اسبوعين، والام عماله تدور على بنتها في كل مكان مش لاقياها تماما. تدخل الاوضه بتاعتها علشان تبص تشوف فيه ايه، تسمع شويه خروشه كده لكن مش عارفه هي جايه منين، لكن هي كانت عارفه ان في فيران بتدخل في الاوضه دي، فقالت اكيد الخروشه دي منها. الخروشه دي استمرت يومين بحالهم وبعد كده سكتت تماما. الام قالت خلاص يبقى الفار ده اخد اي سكه ومشي. لكن بعد كام يوم تاني الام ابتدت تشم ريحه مش مظبوطه في الاوضه. قالت بس الفار ده اكيد مات في الاوضه، وتحلل والريحه دي جايه منه. الست عندها ما شاء الله تبرير لكل حاجه، وبتفكر منطقيا في كل ظاهره ممكن تشوفها، يعني ما شاء الله عليها. لكن الام قررت حاجه تانية، قررت ان هي تتصل باختها جينا، يمكن تقدر تساعد في اي حاجه. جينا كانت عندها علم ان اختها مختفيه، وحاولت كتير تسال عليها اصحابها وتدور عليها، ولو ان ماريسا ملهاش اصحاب كتير، هي كانت بتشتغل سكرتيره في شركه وفي حالها، من البيت للشركه ومن الشركه للبيت، ولا اصحاب ولا بوي فريند ولا ليها اي حياه اجتماعيه خالص. لكن سالت على زمايلها وكده، قالوا لها ان هم ما شافوهاش من فتره كبيره جدا وبطلت تروح الشغل. ودي برضو كانت حاجه غريبه جدا بالنسبه لجينا، انها عارفه ان اختها لا يمكن تسيب شغلها باي شكل من الاشكال. المهم جينا خدت نفسها وراحت البيت، وقالت هتطلع الاوضه تفتش فيها تاني، يمكن تشوف حاجه كانت غايبه عنهم في المرات الكتير اللي فتشوا فيها الاوضه.
ودخلت الأوضة وابتدت تبص هنا وهناك. طبعا زي ما قلنا أكوام من الهدوم وأكواب من الكتب مرمية في كل حتة، وكان في مكتبة في الجنب كده مليانة كتب مش باين منها أي حاجة خالص من كتر الكتب اللي فيها. لكن جينا وهي بتقلب كده وبتبص في المكتبة لاحظت في حاجة غريبة ورا الكتب، فبتبص ورا الكتب. جينا صرخت صرخة رهيبة جدا، ما كانتش متخيلة المنظر اللي هي شافته. طبعا كلنا دلوقتي أكيد توقعنا إيه المنظر اللي شافته. شافت رجل آدمية محشورة ورا المكتبة، ولما ابتدوا يشيلوا المكتبة مين اللي ظهر؟ لقوا ماريسا محشورة ورا المكتبة، راسها لتحت ورجليها لفوق، وطبعا ميتة بقالها أسبوعين في الوضع ده. طبعا كلهم جالهم ذهول، ابتدوا يصرخوا واتصلوا بالبوليس علشان يجي. أول حاجة عملها البوليس طبعا طلب تشريح الجثة. الطبيب الشرعي قال إن مفيش أي شبهة جنائية وإن هي ماتت موتة طبيعية، لكن قال كمان في حاجة ممكن تكون تساعد على إن الموضوع يتدهور بالشكل ده ويوصل للموت، إن هي لقى في السيستم بتاع جسمها مجموعة كبيرة من المواد المخدرة، ودي طبعا من أدوية الاكتئاب وأدوية المهدئات اللي كانت بتاخدها. تصور الطبيب اللي شرحها بالنسبة لطريقة موتها إن هي فضلت كده مقلوبة يومين، وبعد اليومين دول ماتت، وقال ان الدم كله اتجمع في الرئه وفي المخ، فبالتالي هي ما قدرتش تتكلم ولا تصرخ ولا اي حاجه، كانت فاقده النطق تماما. كل اللي كانت بتقدر تعمله ان هي تحاول تلفت نظر مامتها اللي كل يوم تدخل اوضتها ان هي موجوده في المكان ده، وتحاول تعمل اي صوت خروشه كده على امل ان مامتها تاخد بالها. لكن زي ما قلنا الام كان عندها تفسير منطقي لكل حاجه ما شاء الله. يعني اخر حاجه جت في بالها ان ممكن يكون الصوت ده صوت بنتها مثلا من ورا المكتبه. هو ممكن حاجه ما تخطرش على بال حد فعلا، بس كانت تدور يمكن كانت شافت حاجه وكانت لحقتها. الطبيب قال ان هي فضلت يومين بحالهم عايشه وبعد كده ماتت، والجثه بتاعتها ابتدت تتحلل، عشان كده ده كان مصدر الريحه اللي الام ابتدت تشمها في البيت. طب هي ماتت ازاي؟ الام بتقول ان جهاز التلفزيون بتاعها كان لازم يتحط الفيشه بتاعته بشكل معين كده ورا المكتبه، فممكن جدا تكون هي في الوقت ده طلعت علشان ما عرفتش توصله من تحت، فبتحاول تمد ايديها راحت جايه نازله براسها واتحشرت في المكان ده وما عرفتش تخرج منه تاني. وزي ما قلنا اتجمع الدم في الرئه وفي المخ، ما عرفتش تتكلم ولا تخرج نفسها ولا تخلي حد يقدر يساعدها. طبعا الطريقه مؤسفه جدا ومأساويه جدا وحاجه صعبه قوي قوي، والام بتقول ان هي اكتر حاجه مأثره فيها وصعبان عليها ان بنتها كانت معاها اسبوعين بحالهم في البيت وهي مش عارفه، وان بنتها ماتت بعد يومين وهي كان بينها وبين بنتها خطوات وما قدرتش تنقذها. يومين بحالهم البنت بتحاول تستغيث، والام طبعا بتحمل نفسها الذنب ان هي ما فهمتش كل ده وسابتها تواجه مصيرها وسابتها للموت. طبعا هو قدر وكده كده كان هيحصل لها كده مهما الام عملت، لكن الام بتلوم نفسها ان هي ما اخدتش بالاسباب ودورت حتى على مصدر الصوت يمكن كانت قدرت توصل لها في الوقت المناسب. لكن زي ما قلت كله اقدار، واتمنى يكون سرد للقضيه النهارده يكون عجبكم، واستنوني في الحلقه الجايه من اغرب الحكايات، جايه لكم وجايبه قضيه غريبه او احداث غريبه العالم الكبير اللي احنا عايشين فيه. استنوني.